مساء الخير. بمناسبة ال full moon الكتير كبير يلي مبين الليلة بسما لبنان، أكيد كتير بأنحاء العالم، بيقول مثل شفت القمر على وجهك. هذا المثل هيك بيقول. هلا ان شاء الله على وجه الليلة تشوفوا الكثير من الربح مع سحوباتنا الثلاثة يلي صرتوا معودين عليها، كثير منكم صاروا معودين عليها. سحوبات اليومية الثلاثة، الاربعة والخمسة. Good luck لكم الليلة، خاصة اذا متكسين ارقامكم يلي بتحبوها ويلي بتفضلوها. معنا الليلة مندوبه وزارة المالية وعضو لجنة الرقابة. اهلا وسهلا فيك مدام تيريز. اهلا وسهلا فيك. مزبوط المثل يلي قلته صح؟ ايه اكيد. يلا خير، يلا ان شاء الله على وجهنا انا ومدام تيريز يكون في كثير من الربح لكم انتم. So خلونا نبلش مع اليومية ثلاثة. اول ثلاث ارقام مثل العادة. يلا بلشنا. شو معقول يكونوا؟ ثواني وبنعرف. المهم انتم تكونوا متكسينهم ليربحوكم الليلة. والبداية مع الرقم 5، وأرقام اليومية 3 لبداية هالأسبوع حلوين كتير، 5 1 5. كيف ما اخترتوهم بجننوا. المهم إذا تكستوهم بالدور يعني تماما يطلعوا بهيدا التسلسل 5 الواحد من بعده الخمسة. المبلغ اللي دفعتوه ضربوه ب 400 مرة. إذا تكستوا حيا المبلغ اللي حبيتوا تدفعوه عليكم تضربوه ب 70 مرة. بذكركم معكم تقدروا تدفعوا من ال 500 ليرة ال coin ل 3000 ليرة. هلا شو معقول يكونوا أرقام اليومية 4؟ في ربح زيادة، ربح أكثر. يلا منشوف إذا أرقامكم أنتو، إن شاء الله يا رب يكونوا أرقامكم أنتو يبينوا بهالسحب. إن شاء الله كمان أرقامي أنا مش غلط. كل مرة أرقامي بتفرق على رقم من يومية 4. لا ما الهيئة يا بول، بلشنا صح بس لا ما كملنا. يلا ماشي. المهم مشاهدين والاشخاص حلوين الارقام الليلة كثير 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 joli. 4 2 9 4 هولي ارقام اليومية 4. اذا تكستون بالدور يعني تماما بنفس التسلسل 4 2 من بعد التسعة واخر شيء الاربعة. المبلغ اللي دفعتوه اضربوه ب 4000 مرة. واذا تكستوا حيلا ما بيهمكم يطلعوا هالارقام بترتيب معين، المهم يطلعوا المبلغ اللي دفعتوه اضربوه ب 150 مرة. هلا اخر سحب شو معقول يكونوا ارقامه؟ وطبعا السحب الاخير بيكون عدد ارقامه 5. ماشيين قدامنا. يلا هات لنشوف نحن وياكم. يلا ان شاء الله يكونوا ارقام اليومية 5 حلوين مثل الثلاثة واليوميه 4. الهيئة بداية اسبوع حلوة ان شاء الله يا رب. 1 8 4، معقول يكون في شي double بعد لليلة؟ يلا هيدا كمان double 1 8 4 5 1. ألف ألف ومليون مبروك إذا اخترتوا هالخمس أرقام. إذا تكستوا هالأرقام بالدور المبلغ اللي دفعتوه اضربوه ب 40,000 مرة، وإذا تكستوا حيا المبلغ اللي دفعتوه اضربوه ب 350 مرة. هلا صار وقت نرجع نعرف شو كان النتائج مع مدام تيريز. سحب يومية لليوم 14 تشرين الثاني 2016. الأرقام الرابحة يومية 3 5 1 5، يومية 4 4 2 9 4، ويومية 5 1 8 4 5 1. ميرسي مدام تيريز. ميرسي إلك. هول كانوا صحوباتنا لليوم الاثنين، لقونا بكره بنفس الوقت. Bye. Engelbert Humperdinck is back to Lebanon. November 24, 2016 at Biel. التياب والقماش هن مواد قابلة لإعادة التدوير 100% تقريباً. نسبة الناس اللي عم تتبرع أو عم بتعيد تدوير تيابها القديمة.